السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ مريم. اليوم كنقدم لكم وصفة جديدة، حلوة جديدة، حلوة د العيد. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، مكونات جديدة وبطريقة جديدة. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. بالنسبة لمقادير هذه الوصفة فغادي نحتاجو كيلو ديال كاوكاو يكون محمر من قبل، 400 غرام ديال الباستا تكون من نوعية ممتازة، 3 معالق كبار ديال السكر كلاصي، معلقة صغيرة ديال القرفة، 200 غرام ديال اللوز محمر، وعلبة ديال نسلي حليب، ونصف كأس ديال الزبدة مذوبة. اول حاجه غادي ندوزو نطحنو كاوكاو ديالنا، نطحنوه مزيان باش من بعد يتماسك لينا. من بعد ما طحنا كاوكاو ديالنا كما كتشوفوا فغادي ندوزو الباستا ديالنا حتى هي نطحنوها، ونحاولوا هي ما نطحنوهاش بزاف حيت غتجينا معجنه. نحاولوا نخليوها تجينا غير مهرمشه، حيت فاش كتكون الباستا نوعيه ممتازه فهي دغيا كتهرمش لينا. نحاولوا ما نطحنوهاش بزاف كما قلت لكم. دابا غادي نجمعوا المكونات ديالنا، فغادي نضيفوا معلقه ديال القرفه على اللوز وكاوكاو اللي هرمشنا، وغنضيفوا 3 المعالق كبار ديال سكر كلاصي، وكنزيدوا الزنجلان على حسب الذوق، على حسب الاختيار كما بغيتوا، ونزيدوا نصف كاس ديال الزبده بلديه، ونخلطوا كلشي مزيان حتى كتجانس لينا الخليط مزيان. حاولوا تخلطوا بيديكم، الا ما قدرتوش تخلطوا بالمعلقه عجنوها مزيان بيديكم. دابا غادي ندوزو الباستا ديالنا حتى هي غادي نديروها في واحد القالب، ونضيفوا عليها تقريبا نصف علبه ديال البواطه ديال النسلي حليب، وغادي نخليو النصف الاخر غادي نحتاجوه من بعد. وكنخلطوا مزيان المكونات، نحاولوا نخلطوهم غير بشويه حتى كيتجانسوا لينا، ونخليوه جانبا. بالنسبه للمول اللي غادي نحتاجو، فانا عندي المول ديال الزاج، درت ليه السلوفان ولا اي مول عندكم يكون على شكل مستطيل. الا عندكم المول اللي كيتحل من الاحسن، الاطار اللي كيتحل من الاحسن، فرشوا ليه شي حاجه بحال سلوفان ولا بابي سيلفوريزي، عاد بداو هاد العمليه. انا ما عنديش، عندي غير هذا ديال الزاج. اذا كنوضعوا الخليط ديالنا وكنبسطوه مزيان بيدينا، نبركو عليه مزيان. الا كاين كاع شي كاس يكون ثقيل نبسطوه بيه، ونوريكم الطريقه. من بعد ما بسطنا مزيان الخليط ديالنا، فغادي ناخذ شويه ديال نسلي حليب، غادي ندهنو به الفوق ديال الخليط مزيان، ندهنوه باش الا غادي نضيفو طبقه تانية تلصق فاش نكونوا كنقطعوها ما تفرتتش لينا. هذا المكون كيعاون مزيان باش تلتصق.
ثم غادي نضيفو الطبقه الثانيه ديالنا، حتى هي غادي نحاولوا نبسطوها مزيان بيدينا ونبسطوها ايضا بداك الكاس. ثم كنعاودوا نفس العمليه ديال الدهن، غادي ندهنوه ثاني بنسلي حليب، ندهنوه مزيان، وكتكون هذه هي اخر طبقه غادي نزينوها ان شاء الله. بالنسبه للتزيين فهو اختياري، انا اختاريت اللوز فيلي، اللي بغى يدير الكوك ولا يدير اللوز محمر مهرمش على حسب الذوق. بعد ما سالينا هاد المراحل فاحنا غادي نغطيوها وندخلوها الثلاجه لمده ساعتين على الاقل، باش ما خليناها باش ما هي كتزيد تماسك. وكنخرجوها ونقطعوها الى اشكال متنوعه كما بغيتو. نحاولوا نقطعوها غير بشويه حيت كتفرتت، نحاولوا نخلوها في الثلاجه ما امكن حتى كتمسك، حتى كنعرفوها تمسكات مزيان. كما كتشوفوا فهي كتجي رائعه جدا وجديده في المنظر. حاولوا تقطعوها غير بشويه وديروا فيها الشكيلات اللي بغيتو، شكيلات بحال المعيان ولا مربع كما بغيتو على حسب الاطار اللي عندكم، ولا قطعوها غير بالموس. من بعد ما تقطعوها ديروها في شي بواطه ودخلوها للثلاجه ولا قدموها للضيوف ديالكم بالصحه والراحه. نتمنى تجربوها وتجاوبوني في لي كومونتير وتنال الاعجاب ديالكم ان شاء الله بالصحه والراحه. من هنا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتخليوا لي شي تعليق زوين. والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.